السلام عليكم البنات الغزالات الفنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كدايرين مع الصحه؟ كلشي مزيان؟ ايوا كيف ما كتشوفوا معايا هنايا مشيت المرجان باش نتقدى هاد les produits ديال ال ménage باش ندير هاد التنظيف العميق. شحال هذا ما درتو الصراحه. كناخذ stock مرة واحده، كناخذ فيه صابون ديال اليدين، داكشي ديال les toilettes، الرشاشات ديال الزاج، كلشي كناخدو، كاع les produits كاملين كناخدهم وكنبقى مهنيه، كنحطهم في البلاكار وفين ما بغيت شي حاجة كنهزها. الصراحة هادو هما les produits اللي كنستعمل، كينفعوني بزاف. ايوا هنايا جبت هاد les torchons، جبت هاد les produits وقلت راه نبدا للدار بشي حكه. كنستعمل هاد الو، حتى هو زوين غزال بزاف، عرفتي كيخلي كترشي رشه وحده كيخلي الدنيا كتلمع كتشعل ما شاء الله. ايوا هنايا اختي بديت كنحك هاد la hotte اللي فوق البوطه، ايوا كنمسحها. ايوا نوضي يا لاله مولاتي، حيدي منك العكس وتبعيني. هنا دزت لهاد البلاكارات ديال الكوزينة، حتى هما شحال هذا ما خملتهم، دزت كنمسح فيهم بداك ال produit نيت، داك الرشاش غير كترشي وكديري ال torchon كيولي داكشي كيشعل. ايوا حطيت الديكورات ومسحت هاد القنات كاملين. خليوكم معايا الفيديو كله نشاط وحيوية وتنظيف عميق للبيت. خليوكم معايا، فرجه ممتعة ومرحبا بكم والف مرحبا. وما تنساوش ديروا لي j'aime وتشتركوا في القناة باش يوصلكم بحال هاد الفيديوهات الا كانوا كيعجبوكم. خليو لي في الكومونتيرات نبقى نزيد لكم من هاد الفيديوهات. ايوا هنايا لاله دزت لهاديك الزربيه، انا كندير لها هاد الشامبوان هذا ديال كاديوم الخضر، صراحة كيخلي لها واحد الريحة زوينة وكتخرج يعني كتشعل وكيدير رغوه غزاله. كنصحكم بهاد الكاديوم الخضر. ومن بعد باش نخلي ريحه زوينة فيها كندير هاد كونفورت هذا اللي تقدري ديري اي adoucissant يعني معطر للملابس، كيخلي الرويحه زوينة وكيخليها نقية كتشعل. الصراحة زعما ننصحكم تجربوه. ايوا هنا دزت خديت هاد ثاني كروه ديال اتشي. عرفتي غزال بزاف الصراحه. منه سانيكروا ومنه بحال جافيل، فيه جافيل اتشو وفيه سانيكروا، والريحه ديالو غزاله ديال الحامض، والله الا غزال. عرفتي كندوز مرة واحده، ما كنحتاج كاع ندير هذيك الشطابه والحكاكه، كندوزو مرة واحده، كندير جفاف الكراطه وكنرش هذاك سانيكروا ديال اتشي. عرفتي كيخلي ريحه زوينة وكيخلي الارض كتلمع، والله الا غزال الصراحة غزال. ايوا هنا من بعد مثلا الجفاف دزت البلاكارات ديال الكوزينة اللي فيهم القطنيه وفيهم العطريه وفيهم داكشي. دزت لهاد البلاكار كامل، مسحته مزيان، حيدت هذوك les boîtes ومسحت البلاكار. ضروري كتلقى شي حاجة طايحة تما وداكشي. ايوا جبت لك واحد ال torchon وجبت عاوتاني ال produit، راحة نفسية راحة نفسية صراحه. سانيتول حتى هو زوين، يعني كيخلي داكشي معقم وزوين غزال. ايوا مسحتو وعاود مسحت القراعي حتى هما، مسحتهم قرعه بقرعه ورديتهم بلاصتهم. ايوا الهلا يخطينا الترتيب والهلا يخطينا التنظيف صراحة. فاش كتنظفي هادشي وكتردي كل حاجة لبلاصتها كتحسي بواحد الراحة نفسية، سبحان الله. ايوا هنا من بعد ما ساليت ضروري من تعطير البيت، وما كاينش ما احسن من البخور اللي زوين بزاف وكيعطي واحد الطاقة متجددة في البيت، وكيحيد لك الريحة ديال دوك البرودويات والريحه ديال الطبخ في البيت وكل شيء. يعني كيخلي الدار نقية وفيها واحد الرائحة زوينة. مع تشغيل القرآن بطبيعة الحال، القرآن الكريم اللي كيعطينا طاقة متجددة في البيت وفتح النوافذ باش تخرج الطاقة السلبية وتدخل الطاقة الإيجابية كل صباح. فتح النوافذ وتشغيل القرآن الكريم والتنظيف العميق للبيت والتخلص من الكراكيب وتبخير البيت وتعطير.